السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ورمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وبطول العمر باش ما كنتمناو. المهم الاخوان، هذا الفيديو هذا غنتكلموا اولا غنوريكم الطريقة ديال زيادة متابعين تيك توك بالمجان. الطريقة اللي كنخدم بها انا شخصيا، ودائما لا للاحتكار. فين ما كنعرف شي تطبيق كنجي كنشرحو، يا نربحو كاملين يا حتى شي واحد ما يربح، باش نكونوا واضحين. لان كاينين شي ناس في يوتيوب كيشرحوا لكم داكشي اللي بغاو، بحال دوك المواقع اللي كيقول لك غتدخل هنا كنواعدك وطا طا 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 وكيبقى يهضر، غتوصل ل 20 K، كيدخلك المواقع كتبقى تدخل هنا وتكليكي هنا وتدخل هنا وما كاين حتى شي حاجة وما كتستافد والو، كذوب في كذوب. انا اخويا هنا رمضان هادي والعواشر هادي، هاد التطبيق هذا ديال تيكيو كنخدم به انا شخصيا وفايت شرحته باش نكونوا فاهمين. انا كنواعدك اخي، عييتي ما تبادل، عييتي ما دير متابعه لعباد الله، كدير لي متابعه اليوم كيدير لك متابعه الغد ليه كتلقاه حيدها، سيمانه جوج وانت مضارب على ديك واحد K وما جمعتيهاش. انا هنايا اقسم لك بالله العلي العظيم انك في نهارك غتفتح ال live، عندك نهار غتجمع فيه واحد K، بغيتي 10 K راه عندك سيمانه تجمعها. غتحط تليفونك، ماشي غتبقى، شوف راه ماشي غتبقى مضارب مع التليفون ديالك ولا غتبقى لا، التليفون غنوريك الطريقة دابا، غتحطو تتبع دير نفس الطريقة وغتحط التليفون ديالك، دوز واحد ساعة ساعتين 3 السوايع غترجع ليه وصافي، ها انت ناضي، انت كملتي واحد K ديالك اللي هي 1000 متابع. الاخوان ما تنساوش تدعمونا ب like، اشتراك في القناة وشي تعليق محفز. وراه باش ما الفيديو ما يكونش طويل، انا راه ما كنمونطيش الفيديوهات اللي في قلبي على لساني، ما كنمونطي ما كنعرف نمونطي، داكشي اللي كنعرفو كنديرو. بنادم تبعني مرحبا، بغيتي اخويا تستافد مرحبا، كمل الفيديو من الاول حتى الاخر، حيت لا ضيعتيها واحد 30 ثانية ولا دقيقة راه ضاع لك بزاف ديال الحوايج وما غادي تستافد والو. المهم كنحتاجو 3 ديال التطبيقات اللي هو النقر التلقائي، تيكيو، تيك توك. اول حاجة غنمشيو للنقر التلقائي. ضروري الاخوان نتوما اول مرة غتدخلوا ليه غتعطيوه امكانية الوصول. هكا غنكليكيو الاخوان هنايا على التطبيقات التي تمت انزالها. من بعد غنمشيو للفرس التلقائي. هادي انا غندير لها هكا ايقاف وغنعاود ندير لها تشغيل باش يعطيوني هاد الواجهة هادي، وغندير موافق من بعد 6 ثواني. خوت راه اقسم بالله الى طريقه واعرة بزاف. موافق، غنجيو هنا غنديرو ابدا، غيعطيونا هاد الواجهة اللي هي هادي. مزيان، هنا غنمشيو للتيك توك الاخوان. تيك توك ملي غتدخل ليه انت بحال هكا غتتبع معايا الطريقة كيف كندير انا، دير انت. نرجعو هكا، من بعد ما غنرجعو غنمشيو للملف الشخصي، غتكليكي على سميتك، السمية ديال التيك توك ديالك هنا، غتبقى مكليكي عليها بحال هكا اخويا، كليكي عليها حتى غتبان لك ديك نسخ اولا copier. غتجي هنايا 3 الشرطات، غدير 3 النقط لهنا، غدير الاعدادات، من بعد غتمشي للخصوصيه. من بعد الا كانت هذه مفعله ديال حساب خاص كانت بالازرق وقفها اخويا، خليها بحال هكا. غترجع اخويا لهنا، غتمشي لبرنامج تيكيو. وهنا فين عندي واحد المشكل انا يا ربي كنتمنى ما يديروش دابا. كليكيو على تيكيو، نتوما غيطلب منكم الايميل ديالكم، غتدخلوا بالايميل هنا، غديروا نسخ الاسم بحال هكا وغدير ليه بحال هكا وغدير مواصلة هكا. انا داخل بسميتو بالحساب ديالي. مزيان، هنا الاخوان غتجي تتاكد، تكليك على 3 الشرطات، غتشوف معايا هنا غيبان لك الاسم ديال التيك توك، ضروري سميتك تكون هنا بحال انا يوسف وينز، ها هي مكتوبة هنايا، هو التيك توك ديالي هادي يوسف وينز هي هادي. مزيان، يعني داخل بالحساب ديالي. هنا غنرجعو ويا ربي ما نطيحش في المشكل، لان ملي كنرجع ما كيعاودش يدخلني، كيعاود ليا à zéro داكشي. هنا غنديرو حساب خاص، غندخلو للتيك توك هنايا في هاد البلاصة غنديرو حساب خاص، تولي بالازرق هكا، وغنرجعو برنامج تيكيو. يا ربي دخلني، هذا هو المشكل اللي ما كنحملش، ما دخلنيش عاوتاني à zéro، رجعني، خصني نعاود نرجع هنا وغندير حساب عام، تبديل الى حساب عام. هنا غنجي لبرنامج تيكيو، خصو يدخلني une fois الاخوان غيدخلني. نتوما ما طيحوش في هذا المشكل، لان انا عندي مشكل كنخرج من شي تطبيق كنعاود نبغي ندخل ليه كيرجعوني à zéro، فهمتي؟ هذا هو المشكل اللي عندي. المهم غنديرو هنايا، ضروري خصنا نديرو بحال هكا تكون حساب خاص، فاهمين الاخوان؟ يا المهم نوقف الفيديو بين ما قديت هاد التويشيه هادي. المهم الاخوان شي 2 دقائق وانا مضارب معاه صوبتو. اول حاجة من بعد ملي درت حساب خاص، يعني تفعلوا ديك الطريقة ديال حساب خاص، خصها تكون بالازرق، باللون الازرق. تدخلوا عادي، تكونوا اصلا نتوما داخلين هنا. انا راه كيخرجني، راه بقيت مضارب معاه قديتو صافي حتى لهنا مزيان. ها دابا شنو المطلوب منا؟ المطلوب منك اخي اللي هي الطريقة دي ما غتلقاهاش في شي chaîne اخرى من غير هاد القناة المتواضعة ديالي، لان هاد الشيء راه كنضربوا عليه تماره، كنحفيو عينينا والحمد لله، يعني كنستافدوا منه وكنبغيو حتى الناس هما يستافدوا. هاني يتسد هذا، غنقلبوا على طريقه اخرى. المهم غنجيو الاخوان غنكليكيو على هاد الزائد اللي كاينه هنا، هادي ها هي هادي، نكليكيو عليها طلع لنا هاد الواجهة هادي، غنحطوها هنا وغنديرو زائد اخرى هادي غنطلعوها هنا. مزيان حتى لهنا مزيان اخويا. ها تبع معايا اخويا، الطريقة هادي ما خصهاش تكون كتوشي هنا ولا هنا، خصها تكون فهاد هاد تابع هذا الشخص، وهادي خصها تكون هنا. هنا غنكليكيو على هادي فوق منها هاد اللعيبه، انا نوريكم هادي، غنكليكيو عليها فوق منها وغنديرو هنا اخويا 200. مزيان، وغنجيبوها هنا. صافي حتى لهنا اخويا راه مزيان. هذه هي الطريقة باش تحط التليفون ديالك، باش ما تبقاش انت مضارب وكتجمع. لا النقاط انا عندي هنايا 0 نقطة باش تعرفوا. غنكليكيو على هاد ابدا هادي هنايا، هادي كليكيو عليها صافي، ها هو غيبدا يجمع لنا في النقاط. تسناو الاخوان باش تعرفوا، راه على كل 1000 نقطة غيعطيكم 250 متابع، وراه النقاط كيتجمعوا بواحد السرعة اللي خيالية. هنا الاخوان غتجيو غديروا عاوتاني هنا تكليكيو توقفوها، هادو غتقادوهم هنايا، عندكم 2 دقائق حتى 3 دقائق باش تقادو هاد الامور هادي صافي، وتحطوا التليفون وتنساوه. ها هي عندي 4 النقاط، ها هي دابا 8، مزيان 8 النقاط. دابا هنا راه ما كديرش متابعه لبنادم باش تعرف، راه كتجمع غير النقاط ما كتتابع حتى شي واحد. ها هما هنا خرجوني، هذا هو المشكل اللي كاين، ولكن عادي ماشي مشكل. المهم عاودنا دخلنا، غتبع هاد نفس الطريقة غادي تتبعها، ما غتخسر حتى شي حاجة. كيف قلت لك عندك 2 دقائق حتى 3 ديال الدقائق غتقاد هادو هنايا، كل حاجة غتحطها في بلاصتها صافي، وغتتبع هاد الطريقة اخويا. غتجمع واحد تقريبا عندك 5000 نقطة، غتجمعها في واحد 5 ديال السوايع، غتخلي التليفون هكا غتحطو وغتنساه، غير وقف الاشعارات ديال الميساجات ديال الواتساب فيسبوك، حيت كيجيو من الفوق، وإلا جاو غتوقف هاد الطريقة هادي، خصك عاوتاني تتعاود من الدور جديد، فاهمين؟ حنا الدراري غنشوفو نوصلو لواحد 50 نقطة وغادي نحولوهم للمتابعين، فاهمين؟ انا دابا شحال عندي هنايا؟ عندي 24 نقطة. ساهل راه بالزربه، بواحد السرعة كتجمع دوك النقاط، ما غدير والو. انا دابا طالق التليفون، غديرو في ال charge وغتخليه، خصوصا الا كان عندك شي تليفون ما خدامش به غير محطوط، غدير هاد الطريقة هادي وغتخليه يجمع. شحال ما جمع انت التليفون ما خدامش به غتحطو خليه يجمع لك النقاط. وبهكا غنعطيك طريقه اخرى اللي انا كنخدم بها، غتطلع des comptes وراه متابعين حقيقيين باش تعرفوا، غتطلعوا des comptes هكا وغتبيعوهم، توصلهم لواحد 20 K ولا 10 K وغتبيع. هنا الاخوان ضروري هاد الطريقة هادي، شوف هنا ضروري غتزيدوا واحد النقيطه اخرى من هادو، تكليكي على هاد plus غتطلع لك هادي، غتجيبها فوق هاد التحديث صافي حتى لهنا مزيان. يعني التليفون غتحطو وغتنساه. ملي غدير هاد الطريقة دي هنايا غتحط التليفون ديالك وغادي تنساه، خصها تجي فوق من هادي صافي وغادي تنساه، تنسى التليفون ديالك. غير الاشعارات الاخوان ما خصهمش يجيو، لان الا جاو التطبيق غادي يتخربق. une fois غيجيك اشعار غيتكليكي عليه بوحدو، غيبقى يكليكي بوحدو، حيت هاد البرنامج هاد سميتو هذا كيبقى يكليكي النقر التلقائي كيبقى يكليكي غير بوحدو. هنا الاخوان شوفوا معايا شحال وصلنا، 60 نقطة، 60 نقطة في شحال ما كاملاش 2 دقائق، ها هي 68. شوف معايا، نخليوها توصل 100، واخا الفيديو ما بغيتوش يكون طويل ولكن خصكم تشوفوا كلشي على عينيكم. راه اقسم بالله ما مخبي عليكم شي حاجة، راه هادشي اللي كنخدم به انا هو اللي حطيته كيف ما هو. المهم في الاول غيجيك شوية صعيب ما غتعرفش ليه، ولكن غير عاود الفيديو واحد جوج المرات راه غادي تفهم. كان كنتي كتفهم في هادشي راه غيجيك ساهل هادشي، غتفرج في الفيديو ما كامل ما موحالش غتكملو كاع غتفهم الطريقة. المهم 84. اخوان ما تنساوش تدعمونا ب like، اشتراك، كتبوا تخليو شي commentaire زوين كيف ما كان، شي حاجة ما فهمتيهاش خلي لي commentaire غنجاوبك، نقدر نعطيك نمرتي ونشرح لك داكشي في appel vidéo، ما عنديش مشكل. المهم هو كلشي يستافد، حتى تستافد في التيك توك ديالك وانا نستافد في القناة ديالي. راه هادشي راه شوف راه حتى شي حاجة ما لله في سبيل الله، راه كيف انت اخويا باغي تربح حتى انا راه من الاخر باش ما نكذبوش على بعضياتنا. راه انا الا ما ربحت والو من هذا الفيديو ما نبقاش نحط هاد الفيديوهات هادو، نقدر نقلب المحتوى عندي عادي. المهم عندي 104 108 ديال النقاط صافي. هنا الاخوان باش ما يجيش الفيديو طويل غنحبسوا هادشي وغنحولوه للمتابعين. التحويل راه ساهل، غنجيو نوقفوا هادشي هذا صافي، خرج ليا من كلشي من هنايا. هنا راه عندي 112 نقطة. غنجيو الاخوان هادي حيدة ما عندي ما ندير بها دابا صافي مشات. هنا غنجي الخوت غنجي للتيك توك غنحيد ديك حساب خاص ضروري. ملي تبغي تحول المتابعين غتجي لثلاثة النقط الفوق الاعدادات وهاد الخصوصية حساب خاص غتردو حساب عام صافي، غتخليه بحال هكا باش يدوزو لك المتابعين. هنا الاخوان شوفوا شحال عندي 9473 متابع، فاهمين؟ 9300 و 9473 متابع. عقلوا معايا، عقلوا معايا مزيان، انا كلشي قدامكم صافي. غادي نرجعوا الاخوان هنا، غنخرجوا من هذا البرنامج ديال تيكيو ونعاودو ندخلوا ليه هكا. النقيطات ديالنا عندنا شي 100 وشي حاجة، ملي غندخلو يدخلنا عادي. تشوفوا معنا هنايا حنا دخلنا عندي 112 نقطة. غنجي لهاد البلاصة هادي اللي فيها booster ولا booster ولا المهم cliquer عليها تتولي بالخضر، غيقول لك هل تريد تحويل 112 نقطة الى متابعين. غنديرو تحويل، عطانا 28 متابع، فاهمين؟ شحال كان عندنا حنا هنايا؟ كان عندنا 9473 مزيان. غنجيو الاخوان هنايا للتيك توك، هذا هو التيك توك ديالنا، داكشي كلشي كيدوز. عندنا 9403 9480، ها هي يلا ولا 9480، تزادونا 7 ياك. زيد حنا غندخلو راه متابعين حقيقيين باش تعرفوا. غنمشيو لصندوق الوالدة هنا، متابعين اما متابعون متابعين جدد هما هادو. باش تعرفوا غندخلوا عند شي واحد. ها هي الان بدأ في متابعتك حمزة، الان فيش الحجز توا، الان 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 هادو كاملين دابا ياك. ها هما شتيهم. غنكليكيو على شي واحد باش تعرفوا راه متابعين حقيقيين. ها هما نكليكيو على هاد حمزة هذا، شتيه حقيقي عنده 9900، حتى هو خدام، يكون خدام بنفس التطبيق هذا. نكليكيو عليه حتى هو، ها هو عنده 122. ها هما التصاورات ديالو. الاخوان شي حاجة اللي كنديروها راه كتكون vrai. هذا حتى هو عنده 429. شي حاجة اللي كاينه راه كاينه، بقاو تكذبوا على عباد الله. 9482. فالاخوان الفيديو فيه 14 دقيقة، طولت بزاف. هذه هي الطريقة، تهلاو ليا في ريوسكم، ما تنساوش تدعمونا الاخوان، الله يعاونكم و peace ليكم.